هلا وشلونكم أصدقائي؟ إن شاء الله بخير وسلامة دوم يا رب. اليوم وصفتي كيكة كلش طيبة وسهلة التحضير، هي كيكة الكاكاو، هذا شكلها النهائي. طبعا بعد ما خليتها تبرد ويلا طلعتها من القالب، وبعدين هذا شكل القالب، ما تلعبون بيها طبعا. تخلوها تبرد تماما، يلا طلعوها من القالب. يعني إذا طلعتوها راح تتفتفت. قصيت لكم قطعة منها وباقي شكلها اللي يخبل يجنن، وطعمها كان كلش طيبة. خليتها، وطبعا سويت وياها شاي وقت العصرية بالريوق بقى شلون طرية وما معجنة. وسهمكم العافية. إذا عجبكم هذا المنظر لا تنسوني بلايكاتكم الحلوة. تعالوا وياي أشرح لكم الطريقة بالتفصيل. وهنا أنا جبت خلاط، جبت كاسة، وراح أسوي جانب. راح أجيب 4 بيضات وأخليهن، وبعدين أخفقهن زين. وطبعا الخفق يكون باتجاه واحد، أخفقهن شوية يعني يصير مثل لونهن يتغير تقريبا. راح أجيب وياهن الشكر. والشكر طبعا يا أما كوبين إذا تحبوها شوية حلوة، يا أما كوب ونص إذا تحبون الشكر قليل. بس هنا نبدي نخفق إلى أن يعني قلت لكم يصير مثل لونها شوي يفتح البيض. وبعدين راح أجيب الشكر وأضيفه وياه. الشكر إذا تحبوه حلوة حطوا 2، وإذا أقل حطوا كوب ونص. أنا بالنسبة إلي هنا أنا طبعا جبت الشكر، حطيت كوبين شكر ضبط. تريدون أقل حطوا أقل. راح أخفق وأخفق وأظل أستمر أخفق إلى أن يتجانسون مع بعض. وطبعا الخفق دائما تحطوه من جهة واحدة، تخفقون تحركون يعني الخلاط أو الخفاقة باتجاه واحد، وتستمرون بالخفق حتى يصير لونهم همينة مثل الأفتح. وبعدين راح تشوفون باقي التفاصيل وياكم خطوة بخطوة. راح أقول لكم شنو سويت، بس طريقة جربوها واعتمدوها، كلش ناجحة صدقوني، وراح تنجح لكم الكيكة. شوفوا ظليت أخفق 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 إلى أن صارت مثل الكريم اللي هو الشكر والبيض. هسه شو نسوي؟ راح أجيب الدهن، راح أحط لها كوب دهن كامل. هذا كوب كامل. طبعا لا تحتاج يعني تذوبوه ولا هو بحرارته تخلوه. راح نخليه كل الدهن ونبدي هم نخفق، نستمر بالخفق. هنا أتأكد حطيت كل الكمية لأن مقادير ثابتة. راح نخفق من جديد وهمينه باتجاه واحد إلى أن يتجانسون مع بعض بهذا الشكل. طبعا تتأكدون أنه الدهن تماما يتماسك ويا المواد. ظلون تخفقون وتأكدوا أنه تماما صاروا جانسون مع بعض. هنا أنا راح أجيب أحضر اللي هو عندي يعني أنا كوب حليب، كوب وربع ضبط حليب، يا أما سائل يا أما باودر، يعني تحطوا له ماي تبدون تخلوه بالتدريج وتخفقون، تخلون بالتدريج وتخفقون إلى أن تخلصون كل الكمية مع الخفق المستمر طبعا أصدقائي. وطبعا هنا أنا خليت كوب وربع. ليش؟ لأن يعني لا تطلع كلش يابسة العجينة. وطبعا وخرتها هسه على صفحة لين حطيت كله خفقته كله. طبعا حضرت المواد الجافة على صفحة، وراح أشوفكم شنو حطيت بالضبط. راح نخخر هاي اللجانة، وراح أجيب اللجانة المواد الجافة اللي هي اللي حتشوفوها مثل قدامكم. وخرتها وجبت 3 كوب طحين.
هنا كوب طحين 3. طبعا خلطتهم وحطيتهم ليش يعني يقولون تصير أحسن بالنفش الكيكة لازم تنخلوها حتى لو طحين نظيف. وحطيت بيكنج باودر خاشوقة، هنا العفو حطيت نشا خاشوقة كاملة مال أكل طبعا، وحطيت وياها بيكنج باودر هم بقدها نفس الكمية، وطبعا هنا أنا حطيت بيكنج باودر نفس الكمية، وجبت الفانيلا فتحتها اللي هم ظرفين حطيتهن مع بعض، وهم حطيتهن يعني أخفقهن. وطبعا هنا حطيت رشة ملح بس أنا ما طلعت لكم إياها بس نسيت لين بعدين حطيتها رشة كلش خفيف من الملح. المهم البيكنج باودر والنشا نفس الكمية، وتحطون ظرفين فانيلا وتخفقون مع بعض، وبعدين من تخلطوهن ترجعون الكاسة ذيك ماكو مال الكيك، أو تبدون تحطون الطحين بالتدريج مع الخفق المستمر إلى أن يعني تحسون إنه يعني تماما صارت كل زينة وطلع شكو يعني هوا، تحسون إنه يبدي الفقاعات تصير تتكون على العجينة. تبدون ما تحطوا دفعة واحدة، لا تحطوا 3 وجبات تقريبا مع الخفق المستمر وباتجاه واحد، نكمل كل الكمية مع بعض ونستمر بالخفق إلى أن تكمل باقي المواد. هنا كملتها واستمريت بالخفق تقريبا كم دقيقة إلى أن صارت العجينة بهذا الشكل الحلو أو يعني السوفت. راح نجيب القالب مال كيك، طبعا القالب هنا تدهنوه، من الدهنو شوفوا صارت بهذا السمك، لا تسووها أخفف ولا تسووها أصغر، يعني تسووها أخفف تصير تعجن. راح أجيب القالب مال كيك أحط له دهن، وبعد ما أحط له دهن أحط له طحين وأنفضه بعدين من الطحين حيل يعني المهم أفارغه من الطحين مجرد حتى ما تلزق الكيكة، بس قبل الطحين تحطون دهن. راح أحط الكيكة نصها بعوزقه بهذا الشكل نصها، والنص الآخر راح أضيف له كاكاو. هنا بقيت نصه وراح أضيف لها كاكاو بأخر على صفحة، وراح أجيب الكاكاو أحط 3 خواشيق أكل أو 3 ملاعق طعام، أي نوع كاكاو عندكم بس يكون خام يعني غير محلى. راح أحط 3 خواشيق وأبدي أخلطهم بيدي، ومن تخلطوهم بيدي يعني بهاي السباشلة خفقوها باتجاه واحد، وهم إلى أن تتأكدون إنه كلهن خلطن مع بعض. راح تديروها على الكيكة داير مدايرها حتى يصير طبقة ثانية تماما. نفرغ كل العجين بالقالب، وطبعا أنا هنا شغلت الفرن على 350 درجة، وحطيت شوية يعني شغلته من جوا، وراح أحط الطبقة الوسطى هنا أحاول أضربه زين حتى يطلع الهواء من عنده، وهنا صارت جاهزة. راح أخليها بالفرن، وخليته طبعا انتبهوا من تحطوها بالفرن ما تفتحون الفرن تماما لمدة 40 دقيقة، وبعدين تشغلوها ورا 40 تتأكدون استوى بداخلها، وتشغلون الوجه، وهذا شكلها النهائي. وسهمنا وسهمكم العافية، بس صدقوني كلش نجحت الطريقة، يعني كلش راح تعجبكم. كلها أخذت تقريبا 45 دقيقة، وتخلوها تبرد تماما مثل ما قلت لكم. يلا طلعوها من القالب، هنا قصقصتها وهذا شكلها اللي خبل. وسهمنا وسهمكم العافية. باي باي، مع السلامة.